اوه جيجي، قاعد تشوف هذه الاسواق، احنا لازم نروح نشتري منها اكل، بس هذا شكله كلش مرعب وغريب. رانيا، بس ليش نشتري من هاي الاسواق؟ انا ما اريد ادخل بهذا المكان. yes، احنا راح ندخل. جيجي، ايش قاعد يصير هنا؟ رانيا، هاي ما اعرف شنو ايش قاعد يصير. يمكن جيجي هو قاعد يراقبنا، بس يلا okay، هو عنده كاميرات بكل مكان، بس يلا okay، ماكو مشكلة، احنا راح نجي هنا. هنا شو يقول؟ صحيح، يقول لازم هنا تجمعون هذه من السوبر ماركت. تعال تعال جيجي، راح اقول لك عليها. رانيا، السوبر ماركت يعني ايش راح نجمع هنا؟ شوف اسمع جيجي، هاي block المربعات، okay هاي الحمر لازم نجمعها على السريع. بس جيجي، هنا ايش قد اكو بضاعة كلش هواية. تعال تعال خلينا نشتري انا وياك. رانيا، هي انتظري بس، صدق هاي الاسواق حلوة وبيها بضاعة وبيها هنا corn flakes. صح جيجي. رانيا، بحر النوعية كلها الوان كلش حلوة. هاي رانيا، انا عجبني اكل حتى انا جوعان، خلي اخذ منه. جيجي، بعدين بعدين، هسه بدا خلينا نطلع ونشوف نتفقد هذا السوبر ماركت حتى نعرف بيه العاب. yes، احنا وين رجعنا؟ wow جيجي، باع الايس كريم، باع شغلات هنا الاسطورية. هنا كل شيء موجود. بس اني ما شايف فلوس، انت عندك فلوس؟ جيجي، قاعد اشوف رانيا، هذا صاحب السوبر ماركت. هيا يلا اركض اركض. هاي رانيا، هاي يمكن لين ما عندي فلوس اريد ياكلني. لا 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 جيجي، هذا كلش مرعب. يلا okay، بس بداية لازم اجمع هذه. ابتعد ابتعد عني انت يا شرير. ورانيا، هذا قاعد يركض وراي. هاي جيجي، انا قاعد يركض وراي، بس شكله جيجي كلش مرعب، حتى يشبه الغوريلا، ما اعرف شلون صاير. بس ها شنو؟ جيجي تعال تعال. رانيا، هذا يمكن اندعم ونام. جيجي، هذا كلش غريب. هي يلا اقعد، احنا موجودين يمك. والله رانيا، هذا يضحك. بس اسمع رانيا. بس جيجي، هذه ايده رجله حتى كلش غريبة، عنده بس اصبعين. والله ما اعرف شنو هذا، هذا يمكن صدق غوريلا. بس رانيا، انا اعرف انه هذا يضوج اللي ما عنده فلوس يشتري، يعني اللي داخل الاسواق بس يتفرج يضوج منه. طبعا جيجي كده راح يتخلص منه، ما يقبل اي شخص يشتري مجانا. بس يلا okay، اصور من الطريق. يلا تعال تعال. بس خلينا نصعد. بس جيجي، هسه راح اوديك على مكان كلش حلو هنا موجود، بس بالبداية لازم نجمع هذه. okay، هذه لونها احمر، هذه راح تفيدنا. اي صحيح رانيا، هاي شغلات مجانا ما يحتاج فلوس. بس شنو هنا؟ شوش عنده؟ شنو يقول؟ اي شيء يعجبكم لازم تفترون هنا وتشوفون وتختارون. والله رانيا، هذا عنده اسلحة، عنده شغلات، بس انا ما احتاجهن. اي صحيح جيجي، الصور هذا كلش غالي. بس احنا وين جينا؟ الصور هذا هم مال اكل. تعال تعال جيجي، اني راح اوديك على مكان اسطوري. شنو؟ بس راني، انت جبتينا هالاسواق، والله مرعبة. انا ما اريد هيك اسواق الصين بهذا الغوريلا، اريد اسواق عادية. وجيجي ما موجودة بس هي مدينتنا. okay، هسه راح اخذ هذه واجمعها، كل زين. وبعدين وين راح نروح؟ الصوب من الطريق. تعال تعال جيجي، من يم جهة الحليب لازم نمشي هنا وبعدين نقفز على هذا الحليب. اي صح جيجي. okay، بس هنا شنو؟ هي هلا عمو، عمو احكي وياك. هي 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 هي، وراني هذا شبيه، هذا ما اعرف شبيه. جيجي، هذا يقولون كله الضايج، وهذا شنو؟ ما وهذول ما اعرف شبيهم راني. هذا يقولون غضبان، وهذا هم غاضب، هذا جوعان. جيجي يقول I'm hungry. okay، بس شو راح نسوي؟ جيجي هناك حمراء، بس الصور ديك خارج البناية. لا لا، بعدين نجيها، انا اتوقع الطريق منه. شنو؟ جيجي انا قاعد اتزحلق. هي اني همي انا، هاي ما اعرف ايش قاعد يصير. إيه جيجي، واخيرا احنا وصلنا لهذا المكان، هو هذا مكان الالعاب. رانيا، هذا احلى جزء موجود، هي هاي الالعاب. تعال بعد جيجي، هنا ايش قد طوبات. wow رانيا، انا احب الطوبه اللون blue. Blue، وجيجي حتى هنا تفكر بال blue. يلا تعال تعال. okay، بس الصور من هنا راح نقدر نصعد. هسه صحيح. Okay، راني عرفت، هسه احنا راح نتسلق وبعدين راح نتزحلق. طبعا طبعا جيجي. okay، لازم نقفز هذه ونقفز هذه وبعد راح نجي هنا. صحيح، اكو ذيك الزحليقه العملاقة. رانيا، والله كلش عالية ومرعبه، هاي بيها مجازفة نقفز منها. مجازفة ولا لا جيجي؟ بالعكس، اصلا كلش حلوة واكيد راح نتونس. Okay، يلا 1 2 3، يلا اقفزي، يلا wow. والله هذا الشيء حلو اسطوري، انا يعجبني هاي اللعبات. طبعا جيجي، بس انصحنا اكو العاب. هاي شنو؟ ارنب، اخطبوط. وهذا شو اسمه فرس النهر. وهذا قرود بعراني، هذا القرد هذا عيونه حمر مبين عليه كلش ضايج. اي صحيح جيجي، حتى هنا اكو تنين. اي تنين والله العاب اسطورية، وانا يعجبني اخذها، بس ولا هذا انا ما عندي فلوس. وجيجي تعال تعال، هسه لازم نقفز على هاي الطوبات، وبعدين احنا لازم نخرج من هذا المكان، لان اتصور هنا ما نقدر نشتري اي شيء. okay هسه هذا مكان الخضار. صحيح، هذا الموز، هذا الموز، بس ولا انا ما احب الموز هواية. okay هنا بس ها شنو هنا؟ صرنا اكو خضار عود يعني بالارض، بس okay احنا ما صار بينا اي شيء. روني هاي اتوقع هاي كماين، اي شخص صح جيجي انا متت. yes انا رجعت من جديد، بس اتصور لازم هذه اصلا ما اوصل يمها. بس okay هسه لازم اعبر على السريع. هسه صحيح. وبعدين هم لازم اعبر، ولازم بعدها انتظر. okay شنو جيجي؟ رانيا ما اعرف هاي، هي انتبهي انتبهي كوني حذره. جيجي انا قدرت اعبر. انا قدرت اعبر. كل زين. هسه شنو؟ جيجي هنا اكو مكتبه. مكتبه. wow جيجي الصورة هذه كلها قصص. wow انا يعجبني القصص. هي رانيا خلي اخذ هنا كتاب واضمه بالملابس مالتي. جيجي دربك تسوي هذا الشيء، انت اصلا ما عندك فلوس. اي صح انا ما عندي فلوس، بس وش راح اسوي رانيا؟ بس جيجي هاي متاهة. ومين رحت تاني؟ رانيا والله متاهة، بس okay خلي افكر. يلا رانيا فكري، لازم نعثر على الطريق منين. تعال تعال جيجي، اصر منا اكو بوابة. okay اي والله صحيح منا. okay لازم اجمع هذه، وبعدين وين راح نروح؟ جيجي شنو هذا المكان؟ okay رانيا اتوقع لازم نقفز هنا. لا لا لا، يا جيجي اقفز. تعال جيجي لازم نصعد. والله اني متت. وجيجي شنو انت noob؟ جا اقول لك الطريق من هنا، تعرف انه هذا سادي. okay بس راح اجي اتمشى منه هسه صحيح. بس خطيه جيجي معقولة راح يسقط مرة ثانية؟ هسه يلا اجي. اي انا جيت صعدت، ما كنت اعرف انه الطريق منه، والله هذا شيء صعب، بس يلا okay جيجي. يلا استعجل استعجل، ابد ما تسقط. هسه اني وصلت. كل زين. wow جيجي قاعد اشوف هنا اكو اكلات الهمبرجر. okay كل زين، بعد شنو عندهم؟ والله راني هالاسواق عملاقة، بيها كل شيء موجود ببالك. جيجي تعال بوح الهمبرجر، هاي اكبر برجر بالعالم. اي صحيح. واني متت. yes انا رجعت. okay بس المرة لازم ما اخطئ. okay بعد لازم اقفز على السريع، بس هنا همبرجر. رانيا حاولي تقفزين على البرجر. يلا okay هنا بعدين هنا. كوني حذر لازم ما تسقطين، اذا سقطتي راح تموتين. طبعا طبعا انا اعرف جيجي، بس شنو؟ جيجي هذا محل ملابس. ملابس. wow اكو ملابس هنا blue. جيجي هذا pink، اول واحد pink. Pink. بس اخير واحد هو ال blue. اصلا لونه كلش مقرف حتى ما حلو. بس شنو انا؟ شنو هذه؟ هم ملابس مال اولاد، واني ما اريد ملابس الاولاد. okay راح اجمع هذه والصور من الطريق. بس هسه وين راح نروح؟ عرفت نتسلق هذا المكان العالي. okay وبعدين جيجي وين راح نروح؟ اني ما اعرف، احنا بس علينا نتسلق وراح نشوف وين راح نوصل. okay بعد بهذه الجهة. okay بعد هنا، بس جيجي شنو حاطين هذه الصناديق؟ احتمال خلينا نوقع. اي صحيح، بس okay هيك سوي بعد جيجي، اقفز منه. ولا انا وقعت. واش بي اني؟ يلا okay راح ارجع اقفز هنا، وبعدها راح اقفز هنا. okay هسه يمكن صحيح. هي راني انت وين راح ارجعي؟ يلا اقفزي هسه صحيح. هي رانيا والله انت noob ليش ما قاعد تقفزين صحيح؟ انتظر انتظر جيجي، انا اريد اخذ هذه وبعد راح اقفز هنا. واخيرا عبرت. بس شنو جيجي؟ تعالي ادخلي ادخلي منه. okay هسه موجود هذا الاحمر، يلا خل احصل عليهن. صحيح يلا okay خلص عاد. بس شلون واحد يقدر يصعد؟ يلا يلا اصعدي. هسه انا اخذتها. رانيا انتبهي اكو مروحة منها قاعد تفتر، هاي مسوينا كماين هنا بس نقدر نعبر على السريع. جيجي بالعكس كلش سهلة وحلوه. بس جيجي همزي هذا بالاسواق ما اجانا، لو اجانا كان تخلص منه. واني متت. yes انا رجعت. هي جيجي انتظر انتظر. هي انا قاعد انتظرك، انت اكو واحد يموت بهذا المكان، انت ايش قد نوبه؟ وجيجي ما اعرف، بس يلا okay هسه انا اجيت وما علي اي شيء. رانيا تعي منا. بس جيجي شنو؟ والله متاهه جديدة. جيجي ما اعرف شنو هذا. هذا مخلوق فضائي صحيح، يقول راح تدخلون هذه شو اسمه المكان. هذا يقول لي متاهه. رانيا okay، بس شو يريد من عندنا؟ جيجي، معقول راح يطلع لنا هنا مخلوق فضائي؟ احتمال راح تخلص منه. هي رانيا، يمشي على الاسهم، انا اتوقع السهم يودينا المكان الصحيح. بس جيجي، المفروض قاعد يخدعونا. okay، هسه من طريق السهم، إيه هسه صحيح طريقي. يا رانيا، والله انت عرفتي الطريق بسرعة. okay، بس هو راح يروح. جيجي، توقع انه الطريق امن؟ اتوقع اكيد. yes، احنا وين جينا؟ جيجي، هرجع نفس المكان او لا؟ رانيا، يمكن لا، رجعنا كملنا، احنا مو رجع نفس المكان. ها، وصلنا احنا بالثلاجة، حتى قاعد اشعر بمكان كلش بارد. صح جيجي، شنو كله ثلج. يعني متت باللحام. اوه جيجي، غير تنتبه. يلا okay، خلي احاول اصعد هنا، بس اذا صعدت هنا ايش راح يصير؟ ولا لا، انا اصر ماكو شي هنا، بس هذا المكان كله ثلج وكله بارد. جيجي، حتى اني بردت. يا راني، طبعا احنا بالثلاجة، بس هسه احنا وين راح نروح؟ okay، لازم نقفز هنا. جيجي، تعال، لازم نجمع هذه. انت okay، ليش ما هسه تنتظريني؟ جمعتها. والله انت مزعجة، لازم تنتظري انا اجي أوه، وياك. جيجي، انت كلش قاعد تتاخر، حتى كلش بطيء. يلا okay، هسه عرفت نقفز منا. يلا okay جيجي، بعد هنا ولازم اجمع هذه وبعد راح نخرج. هسه شنو؟ مصعد، تعالي ادخلي بهذا المصعد. بس جيجي، راح يودينا المصعد. جيجي، احنا وصلنا الى مكان نقل البضائع، مو صحيح؟ راني، هذا مكان المخزن، ضامين بيه كل البضاعة هنا. اي صحيح. لعد يلا okay جيجي، خلينا ناخذ كل هذه الاغراض انه. شنو؟ بس هي ايش راح نسوي بيها؟ ما نقدر ناخذهن. اي صح، ما نقدر. okay، بس اصور من الطريق. اوه، انا متت. yes، انا رجعت مرة ثانية، بس جيجي قاعد اشوف. okay، بس بداخل اجمع هذه راح تفيدني. يا رانيا، هاي لافا خطرة، والله انتبهي منهن. جيجي، هذه كل الصعبة، شو راح نقدر نعبرها؟ يا راني، لازم تكوني حذرة. okay، اقفز جيجي، بعدين okay، yes، انا قدرت اقفز. يعفي عليك جيجي، انا يوم قاعدة اكون كلش حذرة، اهم شي انه ما اريد اموت. okay، لازم نكمل طريقي ولازم اقفز. هوب، wow. جيجي، انا يمكن قاعدة اسمع صوت. صوت ما شنو رانيا؟ لا معقولة تقولي هذا هذا راح الشيء يجينا؟ راح يجينا، والله هذا كلش مرعب. وجيجي، انا ما اخاف منه، اصلا شكله كلش غريب. okay، ايش راح نسوي؟ رانيا، اكو باب هنا. جيجي. تعالي ادخلي من الباب. إيه جيجي، اتصور احنا خرجنا، مو صحيح؟ اي صح يا رانيا، بس دير بالك تكوني حذرة، هاي السيارات قاعد تتحرك. okay، يلا ابتعد يا السيارة. okay، راح اوقف هنا، اتصور صحيح. يلا okay، هسه انا عبرت. هي رانيا، قدرت تعبر هاي السيارات. okay، راح اجمع هذه. Okay، هسه اتوقع احنا قدرنا نهرب من إيه، هالاسواق. جيجي، هذا يقول لازم تستعجلون على السريع. بس هنا شنو؟ مشروب الطاقة. Okay، انا عاجبني اشرب مشروب طاقة. okay، شنو هالقفزات الاسطورية؟ جيجي، انا قاعدة امشي كل السريع وبس متت بالسيارة. yes، انا رجعت لنفس المكان. يلا okay، بس لازم امشي واكون كلش حذرة، نهاية اي سيارة اني راح اوصل لها راح تدمجني وتخليني اموت. ايوه، اخيرا جت رانيا. هسه احنا وين راح نروح؟ جيجي، شنو؟ جيجي، يمكن مسكوا الشرطة، حتى قاعد يبكي. Wow، واخيرا مسكوا هاي الغوريلا الشريرة. هي bye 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 bye، انت حتى ما راح تقدر تسوي لنا اي شيء. إي طبعا، حتى انا قد جمعت هدايا من الاسواق مالتك كلها مجانا. ولنا حبايبي، وصلنا نهاية الفيديو، اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة. نلتقي فيديو جديد. مع السلامة.